كما كوري لكن بثاني يونس المواثير بفردها والجمع كما كوري. باب تقسيم الوقف والكيفيات اللفظي وعن تعلق فما نبي فهو التيراني واختباري أو انتظاري أو اختياري كذاك تعريفي وهذا متى تعني ونوع لنا نوع إجابتا والاختبار لامتهان القاري من وقف رسم أو بوجه جاري واختص كل ببيان الكيف والانتظار بجمع فارفي والاضطرار لياد جلا الاختياري لتمام كملا يا مولا. باب الوقف الاختياري والقطع والسبب. الوقف تام حيث لا تعلق فيه وكاف حيث المعنى الملكا. الوقف تام حيث لا تعلق فيه وكاف حيث معنى الملكا. كيف وابتدي وقيس لفظا فحسن وكف ولا تبدأ وكف آيسا حيث لم يتم فالقبيح كف ضرورة وابدأ بما قبل عرف وابدأ بما قبل عرف. لم يجب وقف ولم يحرم أداء ما يقتضي من سبب إن قصدا. والقطع كالوقف وفي آيات جاء اسكت على مركزنا وعوجا. بالكف ما برنا مرات ومر ألف بماليا ففي الخمس الحسر. باب كيفية الابتداء بهمزة الوصل. والهمزة وصل من الفعل تزم غدا إذا وصل في الثالث زم. وحينما يرد فاكسر يا أخي ابن وكل تؤان شكذ إليه. وكسرها في الفتح وكسر كذا وفتحها ملا من عرف أخذا. وابدأ بهمز أو بلام في ابتداء الاسم الفسوق في اعتبار الكسلا. وكسرها في مصدر الخماسي يأتي كذا في مصدر السداسي. أيضا اثنتين وابن وابنتي اثنين واسم امرئ وامرأتي. وسهلت وأبدلت أهرى لدى الذكرين في كليه وردا. كذا كلا ألنا ما الله من بعد استفاك هذا الذي قبل إذن هذا الذي قبل آذن. باب ما يرى لحفص. أعجمي سخنت أخراها لحفص
وميلت مجراها أعجمي سخلت أهراها لحفرنا وميلت مجراها وزن ويفتح ظفر وأتى إنا ويبسط وثاني بسطة وزن ويفتح ظفر وأتى إنا ويبسط وثاني بسطة وصعد في مسيطر خذ وكلا وسعد في مسيطر خذ وكلا هذين مسيطرون نكلا الخاتم وتم ذنه وتم ذنه وتم ذنه وتم ذنه وتم ذنه وتم ذنه بحمد ربنا يسأله الخاتمة الحسنى لنا يسأله الخاتمة الحسنى لنا بحمد ربنا يسأله الخاتمة الحسنى لنا أجعله ربي خالصا لوجهك اللهم نفعه من قد سلك أجعله ربي خالصا لوجهك اللهم نفعه قد سلك وليس من نوري إبراهيم ابن علي كن به رحيما كن به رحيما فهو أسير أمري وإنه هو مؤمن من ربه مؤمن من ربه غفرانه مسلم تعليما وسلم تعليما وسلما على نبينا والآل وتعلمتنا والآل وتعلمتنا والآل وتعلمتنا وختاما تقبل منا خالصة التحية كما التسجيل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة قصة تقول بحر على موجه ما أتى أحرف تفي وما